يا الله يا حكم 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 يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم
يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا الله يا حكم يا